example 32 عن المش. for the circuit figure هذا find the branch currents I1 I2 I3 using mesh analysis. فعندنا السيركت مالتنا circuit diagram. المش الأول التيار ال I1 clockwise، التيار I2 clockwise أيضا، اثنيناتهم نفس الاتجاه. عندنا مصادر فولتية مسهل علينا بأنه ما نحول مصادر التيار إلى مصادر فولتية وإنما كلها مصادر فولتية. فنطلع لوب هنا ولوب هنا. فنجي first obtain the mesh currents using Kirchhoff voltage law for mesh 1 اللي هو هذا. فإذا اتجاه التيار هنا حلينا هذا الشيء بالمحاضرات السابقة. فناقص 15 يا اما تقول هاي فولتية يساوي لنا هاي فولتية زائد هاي فولتية زائد هاي فولتية، يا اما تقول ناقص 15 فولت زائدا I1 في 5 زائد ال I3 في 10، وال I3 في 10 هو ال I1 minus I2 في 10، لأن I3 يساوي لنا I1 minus I2 زائدا 10 فولت هاي يساوي لنا 0. فناقص 15 جونا ناقص 15 دخل على السالب زائدا I1 في 5 زائد I3 في 10 زائدا 10. شوف هنا دخل بالناقص هنا دخل بالزائد، فهذا عكس اتجاه هذا. فناقص 15 زائدا I1 في 5 زائد I3 في 10 اللي هو هذا I3 اللي هو I1 minus I2، يعني I3 خارج plus I2 خارج يساوي لنا I1. فال I3 شو راح يساوي لنا؟ راح يساوي لنا I1 minus I2. تمام، اثنين خارجات وواحد داخل. فال I3 plus I2 يساوي لنا ال I1. فال I3 شو راح يساوي لنا؟ ال I1 minus I2 بلس 10 لأن باتجاه صار موجب ويا الاتجاه هذا، فيساوي لنا 0. تنقل ال 15 من هالصفحة وتبسط المعادلة، راح تستخرج معادلة أبسط simplified 3I1 minus 2I2 equals to 1. هذا المش الأول. نسوي نفس العملية للمش الثاني. فالمش الثاني شو راح يصير؟ 6I2 plus 4I2 plus 10I1 minus I2 minus 10 نفس العملية minus 10 هاي زائد هاي زائد هاي. التيار بالعشرة اللي هو ال I3 في 10 ال I3 في 10 plus ال I2 في 6 plus ال I2 في 4، لأن التيار اللي يمر ب6 أوم نفس التيار اللي يمر بال4 أوم. ف I2 في 6 plus I2 في 4 plus 10 في ال I1 minus I2 minus 10 فولت يساوي لنا 0. تبسط المعادلة يطلع لنا I1 يساوي لنا 2I2 minus 1. فهاي تقدر تحلها مو بكريمرز، تحلها بأسهل طريقة اللي هو elimination. تعوض ال I1 بهنا ب 2I2 minus 1. ف3 في 2I2 minus 1 ناقص 2I2 يساوي لنا 1. يعني تعوض هاي ال I1 هنا بهاي المعادلة عمود تحصل على ال I2 يساوي لنا 1 أمبير وال I1 يساوي لنا 1 أمبير. حلها بالبيت إن شاء الله بورقة وقلم راح تشوفها كل سهلة. تعوض ال I1 هنا، تحط هذا كله between brackets مضروب في 3، تستخرج ال I2 وبعدين تستخرج ال I1 وبعدين تستخرج ال I3 عن طريق المعادلات مالتك هنا. ال I3 شو يساوي لنا؟ يساوي لنا I1 minus I2. شوفوا I3 مع I1 minus I2 يساوي لنا 1 ناقص 1 يساوي لنا 0 أول تالي، لأن هو ال I1 يساوي لنا ال I2 اثنيناتهم 1 أمبير راح يستخرج. صدفة هاي العملية صارت هنا، ممكن غير معادلة تقطع لنا قيمة هنا تختلف عن قيمة مالت ال I2 في ال I3 يتصير إلى قيمة، لكن بهاي الحالة اثنيناتهم يساوون 1 أمبير، لذلك صار I3 يساوي لنا 0.